Bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Biri gelsin ben çıkacağım. Siz de gelin. Ya Allah'ım. Ya Allah. Allahu Akbar ya Allah. Ya Allah Masya Allah. الرابط ديالو كسر الناس تعال خط الطلق ها نمشي محل انا هسه يعني والله لمس يمين لمس يمين فقط. لا إله إلا الله. لا ما يجوز. لا إله إلا الله يا الله. يا الله يا الله. ايش هذا؟ بدعة بدعة. بس لمس لمس ما يا الله. عطنا بنصور شنو لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا Makam Ibrahim. Ya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Ya Nabi Sallallahu Alaihi Allah, Makam Ibrahim. شفت المقام مقام إبراهيم. مقام إبراهيم.